لقد كثفت سلطات وقوات الاحتلال الإسرائيلي هجماتها على منطقة الأغوار، وآخر هذه الهجمات كانت في منطقة فصائل الوسطى. هذه المنطقة المصنفة كمنطقة جيم تعتبر تجمع بدوي زراعي فلسطيني. لقد حرصت قوات الاحتلال الإسرائيلي على هدم البيوت والمنشآت في تلك المنطقة كل 6 شهور كنهج دوري. كما أن الإدارة المدنية الإسرائيلية أخطرت سكان منطقة فصائل الوسطى بأنه سيتم ترحيلهم إلى فصائل الفوكا، لأن منطقة سكنهم تعتبر منطقة عسكرية إسرائيلية ومنطقة أثرية يهودية. إن الاعتداء الأخير على منطقة فصائل الوسطى يبين مدى جدية المخطط الإسرائيلي في تهويد المناطق الفلسطينية في الأغوار، والسيطرة على الموارد الطبيعية فيها، وحرمان أكبر شريحة ممكنة من الفلسطينيين من هذه الموارد.